سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كي يوصلكم هذا الفيديو البنات، اليوم راح نخيطوا مع بعض ال couvre-lit اللي راه داير حاله، راه tendance في كل وين ما تروحي تلقيه، في الانستغرام، في التيك توك، في الفيسبوك، وين ما تروحي تلقيه. راه صراحة هو موديل روعه ولازم كل عروسه تديه معاه، ماشي لازم mais من الافضل كل عروسه، parce que حاجة واو، حاجة top، حاجة classe. Bon البنات، نبداو على بركة الله، نصلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام ونبداو مع بعض البنات. شوفوا البنات، كيما راكم تشوفوا انا راه عندي هذا القماش تاع الشورى البنات اللي خيطوا به les salons. شوفوا نوعية تاعه ولا اروع. شوفوا كي داير البنات، راه كاين فيه كيما هذا الموديل، كاين فيه ثلاثة تاع les couleurs وكاين موديلات متعدده، كاين موتيفات روعه. شوفوا البنات، فيه واحد les modèles تهبل. كيما راكم تشوفوا، شوفوا الخامة تاعه كي دايرة، راه يهدر وحده، راه يهدر. Bon، هنا راه عندي البنات 3 مترات ونص. هذا راني شريته، راهم دايرينها promotion البنات، شريته ب 150 الف للمتر. كاين اللي وصل لك حتى ل 300 الف للمتر، 350، ça dépend. Bon احنا bon البنات، كاينه حاجة نهضر لكم عليها كي تجوا تخيروا هادو. هذا صح c'est vrai تاع les salons، mais حنا نخدموا به يخرج normal، ولكن البنات كاين الغليظ وكاين الرقيق. نتوما خيروا الرقيق، ما تخيروش الغليظ، parce que الغليظ يجي غير صالون، ما يجيش فراش ولا. Bon البنات، انا اليوم شنو غادي نخدمه؟ غادي نخدمه معكم cache-couette. كيما نقولوا نستفادوا زوج تاع les modèles، نستفادوا تاع cache-couette كي نديرو نخيطوها، ونستفادوا موديل شباب كيما قال لك نزيدوه في الرصيد تاعنا. هذه هي البنات. Bon، انا عندي هنايا 3 مترات ونص وشريت لها ال uni على حسابه في الباج. ثاني راني شاريه 6 تاع المترات، 6 تاع المترات يديروا لي ال cache-couette، يديروا لي drap ونص. Bon البنات، راني قطعت هنايا 2 متر 50، 2 مترات ونص، قطعتهم باش نخدم ال cache، وقطعت ثاني من هذا 2.5، parce que 2.5 هو القياس المعتمد، كيما نقولوا standard كامل هو 2.5، 2 مترات ونص. والمخده البنات، المخدة هانيه هايلة. هذه مخده البنات. المخدة شحال درت فيها؟ المخدة كبرتها البنات على باش ندير الحاشية عريضة. كي ديروا الحاشية عريضة تجي زعما حاجة شابه بزاف، تجيك المخدة تاعك تعطيك واحد النظرة هايلة. راني درت فيها البنات 60 سنتيم على 75، درت فيها 60 على 75 باش نكبر هذيك الحاشية تاعي. Bon، كيما راكم تشوفوا المخدة تاعي منا راهي مبلعه، اي محلولة من 3 côtés. شوفوا، ما نحلوهاش من quatre côtés، حليتها غادي نركب السلسلة. راني ركبت السلسلة معاكم شحال من مرة البنات، شحال من مرة. رجعوا الفيديوهات تاعنا القدم اللي خيطنا فيهم les salons، تلقوا كيفاش نركبوا السلسلة. غادي نركب السلسلة من هذه الجهة المفتوحة ومنبلع المخدة تاعي منا ومنا، منا راهي مبلعه، voilà، منا راهي مبلعه. يلا البنات نروح نخيطوها مع بعض. كيما راكم تشوفوا البنات، انا ركبت ال pied-de-biche تاع السلسلة، voilà، عنده كرع واحد برك، عنده غير جهة واحدة فقط. وقلعت pied-de-biche تاع، voilà، هاو ال pied-de-biche تاع الخياطة، وركبت تاع السلسلة اللي ركبوا به السلسلة باش تجينا خدمتنا شابه. نبداو على بركة الله. البنات، الكتان تاع القماش تاع هذا تاع les salons تاع الشورى لازم السوجي، لازم البنات لازم السوجي، parce que شوفوا يطلق بزاف، شوف شوف يقعد يتنسل، تما لازم نديرو له السوجي. سمحوا لي البنات على الاصوات المزعجة، صراحة انا ضروني في راسي، ولكن والله العظيم ما نعرفش نخدم شغل، نبغي نشرح لكم وانا نخدم وانا نشرح هكا باش اي معلومة ما تفوتكمش. معليش البنات، سمحوا لي لا كاش شي نهار درت لكم فيديوهات بهذا الاصوات، الله غالب، راكم تعرفوا راني في الورشة، تما ثلاثة تاع les machines الله يبارك راهم يخدموا تما، ما عنديش كيفاش نحس، ما عنديش كيفاش. Bon، انا بدينا نخيطوا البنات في المخدة تاعنا. كيما راكم تشوفوا خيطت من زوج جوايه، واحد 4 سنتيم من جهة و4 سنتيم من جهة الزوجة. نحلوا هذيك الخياطة اللي خيطناها ونديروا السلسلة في الوسط. كيما راكم تشوفوا البنات، نروحوا غير حبه حبه معاها. وكي نجو نخيطوا البنات ما نديروش السلسلة، هذا القماش ما نديروش حذا جنب مع جنب مع السلسلة، لا نديروه فوقها، لانه شوفوا كيما تعرفوا كاين هادي كاين السفيفه، كيما تعرفوا ال pied de biche toujours يدمر شوية، يدمر الكتان، لذلك يولي لكم شغل espace بين، تولي لكم واحد المساحة هكا شغل كي السلسلة باينة. ولكن كي تحطوا السلسلة ولا السفيفه فوق السلسلة فوقها نيشان، كي تدمرها تصاي تولي ما تدمرهاش بزاف، تبقى لكم السلسلة تاعكم دارقه وتجي خدمتكم نقية. voilà البنات ندورو معاها غير بشوية، ندورو الجهة الزوجة، نديرو point d'arrêt. طبعا دائما نقول لكم point d'arrêt كي نجو للقنت باش نكملوا البنات، نجو وسط المخطه، نجو للحاشيه ونجبدو باش ما يجيناش décalage. ونجي البنات هنا كيما راكم تشوفوا فيا، كثرت عليكم كيما راكم تشوفوا، معليش استحملوني. نبلعوا المخدة تاعي من زوج جوايه اللي كانوا مفتوحين منها، ونقلبوها ونديروا لها الحاشيه. الحاشية درت فيها 3.5 سنتيم، قريب 4 سنتيم. Bon البنات، la cache-couette خيطتها عادي جدا، شكاره normal، خيطت ال uni مع ال imprimé مع هذا البروكار، خيطت معها ال uni، خيطتها صاير داير، خليت الجهة التحتانيه مفتوحة ودرت لها ال surjet كيما راكم تشوفوا راني مسورجيتها. و bon كاين deux modèles، كاين تبغوا ديروه بالسلسلة cache-couette، تبغوا ديروه ب les boutons. انا راني شريت هاد l'appareil، الا كم باغيين ندير لكم عليها فيديو خلوا لي تحت الاراء تاعكم في les commentaires، ندير لكم عليها فيديو كيفاش تخدم، شنو هما كاع الصوالح اللي تخدمهم وش هي الخدمة تاعها. زعما ننصح بها اي وحده هاد l'appareil. صراحة انا عندي زمان راني متمنيتها والحمد لله ربي وفقني وشريتها. كيما قلت لكم لا بغيتو ندير لكم عليها فيديو خلوا لي تحت في الاراء تاعكم في les commentaires. voilà البنات راني نلصق في les boutons كيما راكم تشوفوا، هذا نحطوهم، عفوا سمحوا لي، نحطوا كاين mâle femelle، كاين نحطوا واحد الفوق واحد تحت. voilà قلت لكم ندير لكم عليها فيديو ان شاء الله باذن الله، فيديو مطول كيفاش تخدموا بها. انا دروك غير جيت نوريكم باللي ال cache-couette درتها ب les boutons، صراحة عملية جدا وخدمتها تخرج شابه، تخرج خدمتها ما شاء الله. voilà كيما راكم تشوفوا درت بين كل 20 سنتيم و20 سنتيم درت قفله، جاتني يا ربي واحد 20 24 قفله. و voilà البنات ها هو الموديل تاعنا، عفوا، جاهز مفرش. Voilà شوفوا ذاك الكتان، يا لالا على هذاك الكتان كي شباب، والله يغوي يغوي يغوي. زعما كتان ما يفناش، صراحة ما يفناش، جاي فيه نسبة كبيرة من الحرير. شوفوا البنات ديك la couleur تاعه، قماش تاع عروسة بامتياز، وقماش كيما يقولوا تاع صبوحي تاع صباح العروسة، تفرشه الله الله بالهمة والشان. voilà راني دخلت ال brodé في زوج المخايط، ها انا درت زوج مخايط coton بال coton، coton 100%، درت لهم هذا ال motif تاع ال brodé، خرجوا ما شاء الله. درت la couleur تاع ال brodé على حساب la couleur تاع القماش، ودرت هادو زوج تاع les jetés. كيما تعرفوني انا نبغي ندير les jetés في خدمتي. Voilà شوفوا البنات الحاشية كي كبرتها هذيك النظرة عطاتها للمخده magnifique. زيدوا البنات نتوما خلوا لي الاراء تاعكم لان ما نستغناش عليهم في les commentaires. Voilà هادو les jetés البنات درت فيهم 50 على 50، دخلت فيهم القاطفة مع البروكار وقطعت. Et voilà راه قدامكم الموديل، حاجة جديده، حاجة شابه، حاجة qualité top، حاجة زعما magnifique، وراه tendance، راه داير حاله، كاع العرايس راهم يدوهم معاهم. في اخر الفيديو راح نخلي لكم الانواع تاع البروكار اللي كاين في هذا style. هما كاين بزاف، الهبال تاع الدنيا تاع البروكار، فيه بزاف les qualités، فيه بزاف les couleurs، فيه بزاف، زعما كل موديل يقول لخوه لزليه. انا غادي ندير لكم هكا quelques modèles، غادي نخلي لكم مقتطفات في اخر الفيديو. Voilà البنات ها هو الموديل، خلوا لي رايكم. وبالمناسبة اللي راهم باغيين يشروا ال produit تاعنا راح نخلي لكم في صندوق الوصف. الرابط الانستغرام ولا رابط تاع la page تاع الصفحة تاعنا على الفيسبوك. البنات اللي ما راهيش مابونيه عندي في الانستغرام نقولها راكي مراطيه، كاين بزاف صوالح راني نحطهم، les stories شابين راني نحطهم. دخلوا الانستغرام، غادي نخليكم الرابط تاعه في صندوق الوصف، دخلوا وديروا abonner. même si اللي راهم باغيين يشروا عليا، لانه بزاف راهم يجوني من اليوتيوب يقولوا لي كيفاش يرفدوا غير رقم الهاتف تاعي من القناة، كيفاش تورينا les modèles، كيفاش نشوفوا les modèles. راح نخلي لكم رابط الصفحة تاعي في الفيسبوك، خلي لكم في صندوق الوصف. دخلوا البنات تابونوا باش يوصلكم كاع جديد اللي نحطه، وباش هكا نقدر نوريكم les modèles، نقدر نوريكم les couleurs اللي كاينين، وتعرفوا تشوفوا كاع الخدمة تاعنا واش هي وكيفاش نتعاملوا مع الزبائن تاعنا. عفوا، هذه هي وهذا هو البنات. ان شاء الله الفيديو تاعنا اليوم يكون خفيف ظريف وتكونوا استفدتوا منه، ويكون نال الاعجاب تاعكم. هذه هي البنات وهذا هو. تهلاو لي في رواحتكم، ما تنسوش البنات تهلوا في la chaîne، les j'aime البنات، راهي la chaîne راهي ميته، شوية مني وشوية منكم، ما تبخلوش عليا ب j'aime، وتهلوا في رواحتكم حباباتي. الى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر.